على بالكم باللي بعجينه واحدة درت اكثر من ثلاثة les modèles تاع الكاطو. اولها الجزء الاول تشارك المعسل بهذه العجينه. الموديل الاول اللي درته هو تشارك المعسل اللي يكون طري vraiment و la farce تاعو معسله للقلب. ديرونا abonner و j'aime و commentaire فضلا وليس امرا، وحفظي هذا الفيديو في les favoris، je sais بلي راح تحتاجيه après. نبداو هنايا في المكونات. عندي كيلة زبدة مارغرين، نزيدو نص كيلة زيت، وهنا تحذف لي المقطع نص كيلة تاع حليب. خلطيهم كامل مع بعض، bien sûr ديري لنا القرصه تاع الملح وزيدي la vanille مع بعض كامل وخلطيهم وطميهم ب la farine. هذا ما كان، هذه هي la farce العجينة تاعنا السحريه. خلطيها، العجينة لازم تبات ديريها في sachet وتبات في الفريجيدير. هنايا la farce عندي 3 كيلات من المكسرات، كيله ناقص اصبعين من السكر، زيدي لا زبدة وقرفه وزيدي لها la vanille. خلطيهم كامل مع بعض وطميهم بالمزهر. كي تولي بهذا القوام كذلك ديريها في un sachet ودخليها في الفريجدير. انا هنايا درت les boules وزن 35 غرام العجينة و la farce وزن 17 غرام. هنايا شكلت تشارك الاولى، شكلت تشارك المعسل ودرت ب la roulette هذيك، درت هكا شرائح ومن بعد هناك عاودت هكا فتحتها. دوك نعاود لكم الطريقة الثانية بتحفظوها bien وتحكميها. فتحيها كامل هكا genre carré ومن بعد فتحي la farce تاعك، و la farce تكون كي سوا قيس قيس مع العجينة باه ما يكونش ال vide. من بعد هناك شرحيها على شرائط هكا ومن بعد عاودي كملي روليها كامل وانتي راكي تغلقي وتنحي في الهواء اللي كاين الداخل، وانتي راكي و même temps في الوسط خليها bombée وفي الاطراف خليها رقيقه كيما هكا، وراكي شكلتي تشاركه ميني تشاركه شابه. هنايا راكي مسخنه الفرن على درجه 150 درجه ولا ال four ساعة سخني على درجه متوسطه. حكمي cure-dent ثقبيهم كامل هذوك التشارك ومن بعد ديري. حنا درت زينت بالجوز، الجوز درتها في بياض البيضة ولصقتها à peine ومن بعد حطيتهم في الفرن. كي طابوا لي من تحت عاودت شعلت عليهم من الفوق، وكي داو هذا اللون رحت درتهم في الحسيلات directement هما سخونين. وهنا رانا وجدنا اول جزء هي التشاراك المعسل، تشاراك زمان اللي بنتو jamais تتنسى. بصحتكم، والى ملتقى الجزء الثاني واش درنا بالعجينه نفسها.